السلام عليكم، أهلا ومرحبا أحبتي في وصفة جديدة من الوصفات الناجحة والمجربة. علاج للسعال، الكحة، ألم الرأس والصدر، ضيق في التنفس، طرد البلغم وتنظيف الجهاز التنفسي بطريقة صحية وآمنة. وصفة تقليدية بامتياز وطبيعية تخلصكم من جميع هذه الأعراض. فقط تبعوا الطريقة الصحيحة وتبعوا جميع المراحل من بداية الفيديو حتى النهاية. وقبل ما نبداو الوصفة ديالنا وكما العادة ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، ديروا لايك دابا قبل ما نبداو الفيديو باش ما تنساوش واشتركوا في القناة. ونبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صليوا حتى نتوما على الحبيب في الكومنتير ولكم كامل الأجر والثواب. وباش ما نطولش عليكم لا فيديو، نبداو الطريقة الصحيحة على بركة الله. فأول مكون كما غتلاحظوا في الصورة هو اللفت، وكما كيظهر لكم اللفت غني عن التعريف. كما كتعرفوا مفيد بزاف للصحة ديالنا. وانا باش ما غاديش نطول عليكم بزاف، كتعرفوني انا فقط كنبغي نوضح الطريقه الصحيحه ونعطيكم بزاف د المعلومات وباش تستافدوا وباش ما يبقى عندكم حتى شي التباس نهائيا. كنتمنى تاخذوا هذا الشيء بعين الاعتبار وتعرفوا بانكم عزاز على قلبي، وكنبغي نقدم لكم المعلومه على اتم وجه. اذا كما ذكرت لكم اللفت غنحتاجوا واحد اللفته كما قلت لكم، وكما كتعرفوا ايضا انه مفيد بزاف ويعد من اروع المكونات اللي كتعمل على علاج الكحه، السعال، نزلات البرد، وكتنظف لينا الجهاز التنفسي من الفيروسات والبلغم. وصفه ناجحه ومضمونه للصغار والكبار بطريقه صحيه وامنه. فقط تبعوا لا فيديو حتى النهايه وغادي تستافدوا، وغتجيكم الطريقه جد سهله وبسيطه. اول شيء غادي ناخذ لفته وغنحاول نزيل الغطاء ديالها كما كتلاحظوا امامكم. غنزولها يعني ديك الراس ديالها او الغطاء ديالها، يعني القطعه العليا من اللفت. ومن بعد غنفرغها من الداخل بسكين او ملعقه. غنبقى هكا يعني كنفرغها كنخوي يعني ديك الداخل ديالها. علاش غادي نخويها؟ لان هنا فين السر ديال الوصفه يكمن، اننا غادي نملؤوها باقي المكونات اللي غادي نتعرفوا عليها حاليا. وهاد البقايا اللي شفتوا في الصوره غنحتفظوا بهم في وصفه ثانيه ان شاء الله. هانتوما شفتوا يعني خويت ديك الوسط ديال اللفته، يعني كيجينا في الوسط بحال شي غار هكايا. صافي غادي ناخذوا الان الثوم الاحمر. كما كتعرفوا الثوم الأحمر أيضا مهم جدا في تنظيف الجهاز التنفسي، رفع المناعة، لاحتوائه يعني على مضادات الأكسدة وكيمنع انتشار العدوى، وكذلك علاج طبيعي. من أيامات يعني من شحال هذه الأجداد ديالنا تيعتمدوا الثوم بزاف في الوصفات ديالهم وفي العلاجات ديالهم. صافي خديت أنا هنايا واحد حبة أيضا ديال الثوم حمراء، غادي نقسمها أو نقطعها لثلاث قطع. صافي غنقسمها لثلاث قطع ونوضعها وسط اللفته. الثوم حبيباتي كنديروه في بزاف ديال الوصفات. العنايه مثلا بالشعر، كيمنع تساقط الشعر، راني حاطها في القناه، رجعوا غادي تلقاو بان الثوم حتى هو زوين، يعني كنديروه مع زيت الزيتون. المهم الوصفه راها كاينه في القناه. كيساعد الشعر، كينوض لينا دغيا. كنديروه في وصفات اخرى، كاينين اللي تيديروه في وصفات ايضا للحمل، كاين اللي كيديروه في وصفات كتقوي المناعه مع الشريحه وغيرها. كيدخل في بزاف يعني ديال الوصفات الطبيعيه اللي تنحتاجوها لصحتنا اكيد. فهنايا انا احتاجيته وضعته في وسط اللفته كما كتلاحظوا امامكم في الصوره. ومن بعد غادي نضيف المكون الاخر اللي هو السكر. ولكن قبل ما نضيفه راني وضعت تحت منه واحد الاناء. علاش؟ لان هاد من بعد ما غادي نضيف السكر غادي يولي غيدوب ويولي على شكل سيرو، فغيفيض لينا داكشي. علاش كنوضعوا اناء من التحت. ممكن نعاودوا عاوتاني نهزوا ديك الماء اللي كيهود من بعد. صافي غنملأها مزيان بالسكر. ممكن توضعوا عوض العسل الطبيعي، انا تعمدت نوضع السكر، يعني ممكن للجميع انه يستعملوا وعنده نفس المفعول. صافي غادي نملأ اللفته بالسكر جيدا كما كتلاحظوا، عمرتها مزيان. صافي من بعد غادي نغلق عليها. وهذه هي الوصفه الاولى، سهله وبسيطه ما فيها حتى شي تعقيدات، وكتعطي واحد النتيجه من اول استعمال، ومفعول يعني قوي وللغايه.
وصفة تظهر من الاستعمال الأول. غنغلق كما لاحظتي وغنحتفظ بها ليلة كاملة باش تصبح لنا سيرو. لغديه نلقاوها على شكل سيرو ونوضعوها اكيد في الوعاء اللي ذكرت لكم باش يستقطر ديك السيرو من اللفت. الوصفة الثانية جد سهله وبسيطه. غادي ناخذ ديك المستخلص او ديك الشيء اللي زولنا من وسط اللفته، ما كنضيعوا حتى شي حاجه، هو اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه. غنوضعوه في واحد الكأس زجاجي، غادي نوضعوه يعني في الوسط ومن بعد نضيفوا المكونات الاخرى. استعملوا حبيبتي هاد المكونات هاد الوصفات راها مفعولها قوي. خديت هنا 7 ديال القرنفلات، 7 حبات من القرنفل. القرنفل كما كتعرفوا غني عن التعريف، محضره فيه بزاف الوصفات في القناه اللي تساعد تقويه المناعه وضد نزلات البرد والزكام وكتقتل الفيروسات، بالاضافه للحامض حتى هو يعني غني عن التعريف. رجعوا للقناة غتلقاوني حاطة بزاف ديال هاد الوصفات، وغنخلي لكم الروابط في صندوق الوصف اللي خاصة بهاد نزلة البرد والزكام وغيرها. غناخد هنايا نصف حامضة، كما كتعرفوا فيتامين سي مزيان بزاف وكنحتاجوه بالخصوص في الايامات ديال البرد. صافي انا هنايا غادي نعصر تقريبا 2 معالق كبار او نصف حامضه فوق يعني المكونات اللي سبق لي وحضرت. ومن بعد غادي نضيف ليهم ماء مغلى. تبعوا حبيباتي المراحل كما كنذكر بالضبط كما كنقولها، تبعوها. غادي نوضعوا ماء مغلى. صافي هادو هما المكونات وهذه هي الوصفه ساهله، غير تبعوها. غادي نخلط مزيان وراني ضفت ملعقه من العسل. كما كتعرفوا العسل مفيد، عسل حر او عسل نحل طبيعي يعني اللي عندكم. حبذا من كيكون يعني عنده قيمه غذائيه اكثر كيكون يعني مفعوله احسن. صافي غادي نخلط مزيان وغادي نخليه واحد المده حتى تتجانس المكونات مع بعضها ويطلق ديك الشيء مزيان، وكل عنصر يطلق فوائده ومكوناته. ودائما حبيباتي تبعوا المراحل كلها باش تنجح معكم الوصفه من الاول للاخر. وصفه مفيده في رفع المناعه والتخلص من الاعراض اللي ذكرناها سابقا. غادي نمروا الان لطريقه الاستعمال. والطريقه جد سهله وبسيطه. بالنسبه للوصفه اللي حضرنا الثانيه غادي نستعملوها 7 ايام ونتجنبوا التعرض للبرد، ونحاولوا نتعرقوا لاستخراج السموم من الجسم، يعني نحاولوا نتغطاو باش نعرقوا. وبالنسبه للوصفه الثانيه اللي هي ديال السيرو ناخذوه في الصباح على الريق قبل الافطار، وغادي تلاحظوا نتائج مبهره للكبار والصغار ولجميع الفئات. والان لاحظوا المشروب ديالنا كيفاش ولا اللون ديالو من بعد يعني ما طلقات ديك المواد وديك المكونات كامله. الفوائد ديالها فيه يعني تغير حتى اللون ديالو. وايضا يعني ديك سنيده اللي في اللفت ولات يعني على شكل سيرو. ها نتوما كما كتلاحظوا ولا يعني على شكل سائل يعني سيرو، هو اللي غادي نحتاجوه. فيه كله يعني عامر فوائد وقيم غذائيه يعني غنيه، غنحتاجوه للصحه ديالنا اكيد. مزيان بزاف للسعله والكحه. المهم اللي بغيت نقول لكم كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. كنتمنى تنال اعجابكم ورضاكم. كما العاده ما تهاونوش في تحضيرها وشاركوها مع كل من هو في حاجه اليها، فالدال على الخير كفاعله، وفي غذائنا يوجد دواؤنا باذن الله.